المشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نشرة الأخبار من الفضائية الإريترية، وفيها ورشة عمل لضمان الكفاءة التعليمية في نقفة. الإريتريون في بريطانيا يحتفلون باليوم العالمي للمرأة. تكريم الطلاب المميزين والمعلمين المثاليين في كرن. سفن حربية روسية وإيرانية وصينية تبدأ مناورات مشتركة في خليج عمان. الهند تختبر صاروخا قادرا على حمل رؤوس نووية متعددة. وأزمة العصابات في هايتي تدفع رئيس الوزراء إلى التنحي عن منصبه. أهلا بكم مشاهدينا. دعا مدير مديرية نقفة السيد يعقوب إدريس إلى العمل الفعال لرفع كفاءة التعليم وتقوية المنافسة الأكاديمية لدى الطلاب. جاء ذلك في ورشة العمل التي نظمت على مستوى المديرية بحضور المدراء والمشرفين التربويين وإدارات الضواحي، وأكد على دور ومساهمة المعلمين ومدراء المدارس للارتقاء بالعملية التعليمية وحث على التقييم الجاد والعمل المضاعف. وبحثت ورشة العمل أسباب تدني نتائج الطلاب ومقاطعة التعليم في المدارس الداخلية ومواضيع أخرى. وأوصت الورشة بالمشاركة النشطة للمجتمع عامة ولجان أولياء الأمور خاصة في جهود الارتقاء بالكفاءة والمشاركة في التعليم. احتفل الإريتريون المقيمون في المملكة المتحدة وقطر والنمسا وجنوب السودان بيوم المرأة العالمي بفعاليات مختلفة تحت شعار المساواة مبدأنا الراسخ. وأفادت المعلومات الواردة بأن الإريتريون المقيمون في مدن لندن وبرمنغهام ونوتنغهام وليستر سيتي وميدلسبرا وكوفنتري وشيفيلد وليدز وكارديف ونيوكاسل وليفربول وجالاكسو وبرايتون ومانشستر احتفلوا باليوم العالمي للمرأة بتنظيم برامج تعكس بطولات المرأة الإريترية في مختلف المراحل ومناشطة فنية. وألقت مسؤولة الاتحاد الوطني للمرأة الإريترية في المملكة المتحدة ناردوس ميكيل كلمة الاتحاد، بينما أشاد القائم بأعمال السفارة الإريترية في بريطانيا وإيرلندا السيد صالح عبد الله بمساهمات المرأة الإريترية تحت لواء الاتحاد الوطني للمرأة، وأعرب عن إيمانه الراسخ بتعزيز مساهمتهن في المرحلة الجديدة. وفي احتفال مماثل في الدوحة القطرية، أشار السفير علي إبراهيم ورئيسة فرع الاتحاد الوطني للمرأة الإريترية في قطر السيدة جدي محرت إلى أهمية اليوم والاحتفال، وأوضح بأن ضمان حقوق المرأة والمساواة من بين الركائز الأساسية للشعب الإريتري لبناء مجتمع تعمه العدالة الاجتماعية، وأنه سيحقق هدفه من خلال النضال المشترك والالتزام الثابت. وتم في المناسبة افتتاح مكتب جديد للاتحاد الوطني للمرأة الإريترية في مقر المركز الثقافي الإريتري في قطر، والذي تم افتتاحه العام الماضي. وتخلل الحفل فعاليات ثقافية وفنية. كما احتفلت عضوات الاتحاد الوطني للمرأة الإريترية في فيينا بالنمسا بيوم المرأة العالمي بحضور أعضاء الجالية وأصدقاء إريتريا. وألقت مسؤولة فرع الاتحاد السيدة لبنى عبيه كلمة بالمناسبة، وقالت إن دور المرأة الإريترية في النضال من أجل الاستقلال والدفاع عن السيادة كان كبيرا ومشرقا، ومما لا شك فيه بأنه سيتكرر في بناء وأمن البلاد. وفي غضون ذلك تم الاحتفال بالثامن من مارس في جمهورية جنوب السودان والكويت وجنوب أفريقيا وولايات مختلفة في الولايات المتحدة الأمريكية ودول أخرى. كرم سكان ضاحية عشقالي في مديرية قلوج أعضاء قوات الدفاع العاملين في التنمية في المنطقة بإعداد مأدبة غداء. وأشاد مدير الضاحية السيد أبو بكر عثمان في البرنامج الذي نظمه الاتحاد الوطني للمرأة بالمساهمة الكبيرة لأعضاء الفرقة العسكرية 40 في أعمال بناء السد الجاري لحل مشكلة المياه. وعربت مسؤولة الاتحاد في الضاحية السيدة أبرهة حديش عن الاعتزاز بتكرار المرأة الإريترية لمساهمتها في النضال التحرري بتكرارها في التنمية، وأن برنامج التكريم والتشجيع لأعضاء قوات الدفاع جزء من ذلك. وأوضح أعضاء الفرقة العسكرية 40 أن التشجيع المقدم من سكان عشقالي عامة والمرأة خاصة يدفعهم لمضاعفة الجهد ويرفع المعنويات، مؤكدين العمل بقوة لإنجاز أعمال بناء السد. من ناحية ثانية، قام فرع الاتحاد الوطني للمرأة بالتعاون مع إدارة بلدة أم حجر وشركاء العمل ببناء مكتب يضم غرفتين وقاعة اجتماعات.
قيم مكتب التعليم في مديرية عصب سير الخدمات التعليمية نصف السنوية بحضور إدارات الضواحي ولجان الآباء، وناقش الاجتماع المنعقد في 5 مارس أوضاع التعليم وتحدياته. وذكر مسؤول التعليم في مديرية عصب الأستاذ كحسين موغوس بأن نسبة النجاح بلغت 81.7%، مشيرا إلى التحسن في عدم مقاطعة التعليم وخاصة في المرحلة الابتدائية. من جانبه أوصى مسؤول التعليم في إقليم جنوب البحر الأحمر الأستاذ حقوس أدحنا المدارس للعمل بقوة لتقوية كفاءة الطلاب وتحقيق الجودة التعليمية، موضحا العمل لسد نواقص بعض المدارس. كرمت مدرسة الآسال الابتدائية والمتوسطة والثانوية في مدينة كرن 83 طالبا متفوقا في امتحانات شهادتين المتوسطة والثانوية في العام الدراسي 2022-2023، وحصل الطلاب المكرمين على نقاط من 3 إلى 4، 59 منهم من أعضاء الدفعة 35 للخدمة الوطنية، و24 حصلوا على 90% وأكثر في الشهادة المتوسطة. كما تم في المناسبة تقديم جوائز تشجيعية للمعلمين المثاليين. وشدد مدير المدرسة الأستاذ زابتوم هايلي في المناسبة على التأثير الكبير لتشجيع الطلاب والمعلمين. وحقق 113 من طلاب مدرسة الآسالي من بين 132 طالبا شاركوا في الدفعة 35 للخدمة الوطنية، بينهم 66 طالبة على نقاط تؤهلهم للدراسة الجامعية لدرجتي البكالوريوس والدبلوم، حيث حقق 20 طالبا أي نسبة 15.14 نقاط، وهي العلامة الكاملة. في غضون ذلك كرم الاتحاد الوطني للمرأة فرع إقليم عن 7 طالبات من الدفعة 35 للخدمة الوطنية حصلنا على النقاط الأربعة الكاملة، وذلك في الاحتفال الذي نظم في مدينة كرن بمناسبة 8 مارس اليوم العالمي للمرأة. يقوم سكان ضاحية مقركة في مديرية لوقعنسبا بأنشطة نفير لإصلاح مساقط المياه ونشاطات تنموية أخرى. وقال مدير الضاحية السيد أنغسوم اسملاش أن العمل يأتي لإكمال الاستعدادات للسد المزمع إنشاؤه، ويشمل إزالة الصخور وجمع الرمل وبناء وصيانة الحواجز وصيانة طريق ترابي بطول 6 كيلومترات. وأشاد مسؤول متابعة إدارة الضواحي والمشاريع السيد إياس هايلي بمبادرة تخفيف مشكلة المياه، داعيا لمواصلتها. مشاهدينا، نشرتنا تتواصل من الفضائية الإريترية، لكن بعد فاصل قصير فابقوا معنا. أهلا بكم مجددا. بدأت السفن الحربية الروسية والصينية والإيرانية تنفيذ مهام المناورات البحرية الدولية المشتركة الحزام الأمني البحري 2024، والتي انطلقت في خليج عمان. وتهدف المناورات إلى تأمين سلامة النشاط الاقتصادي البحري، حيث من المتوقع أن تنفذ السفن التابعة للدول الثلاث إطلاق نار على أهداف سطحية وجوية، وتجري تدريبات على تحرير السفينة التي استولى عليها قراصنة. وتشارك في المناورات أكثر من 20 سفينة ومروحيات تابعة للطيران البحري. وأوضحت وزارة الدفاع الروسية أن الغرض من إجراء هذه المناورات هو تعزيز الأمن البحري والأنشطة الاقتصادية، وأن الجزء العملي من المناورات سيجري في مياه خليج عمان في بحر العرب. أجرت الهند تجربة ناجحة على صاروخ قادر على حمل رؤوس حربية نووية متعددة. وهنأ رئيس الوزراء الهندي ناريندرا مودي العلماء في هيئة الأبحاث والتطوير الدفاعي الهندية بمناسبة أول اختبار لإطلاق صاروخ أجني 5، والذي جرى تطويره محليا ويستخدم تكنولوجيا مركبة إعادة دخول الصاروخ بنقطة الهدف المحددة سلفا. ووفق وكالة الأنباء الألمانية فإن هذه التكنولوجيا تضمن نشر رؤوس حربية عدة في مواقع مختلفة بواسطة صاروخ واحد. وتقول الهند أن نظام الصواريخ الذي تقوم بتطويره منذ أكثر من 3 عقود من الزمان هو لأغراض دفاعية فقط، والصاروخ من بين أكثر نظم الصواريخ المتقدمة بالهند. وتعد طرز صواريخ أجنيه المتوسطة وطويلة المدى جزءا مهما من برنامج الردع بالهند، والذي يستهدف بشكل كبير قريمتيها الإقليميتين باكستان والصين.
وافق رئيس الوزراء الهايتي أرييل هنري على التنحي عن منصبه بحسب ما أعلن رئيس مجموعة دول الكاريبي كاريكوم في مؤتمر صحفي عقب اجتماع عقد في جامايكا لبحث الوضع في هايتي والتي تعاني من عنف العصابات. وقال رئيس الوزراء هنري متحدثا من بورتوريكو أنه سيستقيل بعد تشكيل مجلس رئاسي انتقالي. وفي اجتماع سابق لزعماء الكتلة الكاريبية قال رئيس وزراء غويانا وكاريكوم عرفان علي أن الجماعات الكاريبية تعترف باستقالة رئيس الوزراء الهايتي أرييل هنري بنفس الشروط التي ذكرها هنري. وتشهد العاصمة فوضى واشتباكات بين الشرطة وعصابات الجريمة المنظمة التي تهاجم مواقع استراتيجية بما في ذلك القصر الرئاسي وأقسام الشرطة والسجون. أفادت وسائل إعلام فرنسية بأن العديد من المؤسسات الحكومية في فرنسا تعرضت لهجوم سيبراني غير مسبوق. ونقلت قناة BFM TV عن مصادر حكومية قولها أنها تعرضت مؤسسات حكومية عديدة للهجمات السيبرانية التي تتسم بمواصفات تقنية عادية ولكن بكثافة غير مسبوقة. وأضافت المصادر أن الهجوم استهدف الكثير من الخدمات الوزارية. وأكدت أنه تم تشكيل فريق طوارئ لاتخاذ الإجراءات للتعامل مع الهجوم وضمان استمرار عمل الخدمات الإلكترونية. وأضاف طاقم رئيس الوزراء أنه تم تفعيل خلية أزمة لنشر الإجراءات المضادة، ما يعني انخفاض تأثير هذه الهجمات على معظم الخدمات واستعادة الوصول إلى المواقع الإلكترونية الحكومية. ويأتي الهجوم الأخير بعد تحذير من مستشار الدفاع لرئيس الوزراء الأسبوع الماضي من أن دورة الألعاب الأولمبية في باريس وانتخابات البرلمان الأوروبي هذا الصيف قد تكون أهدافا مهمة لهجمات سيبرانية. مشاهدينا، قبل الختام إليكم تذكير بأهم ما جاء في هذه النشرة من أنباء. ورشة عمل لضمان الكفاءة التعليمية في نقطة. الإريتريون في بريطانيا يحتفلون بيوم المرأة. تكريم الطلاب المميزين أو تنظيم أنشطة نفير تنموي في مغرقة. سفن حربية روسية وإيرانية وصينية تبدأ مناورات مشتركة في خليج عمان. الهند تختبر صاروخا قادرا على حمل رؤوس حربية نووية متعددة. وأزمة العصابات في هايتي تدفع رئيس الوزراء إلى التنحي عن منصبه. مشاهدينا، انتهت النشرة. شكرا على حسن المتابعة. تحية لكم أينما كنتم. إلى اللقاء.